كتعاني من نزلات البرد القوية، عندك ارتفاع في درجة الحرارة، ضيق في التنفس، الشعاب الهوائية مسدودين لك، النيوفة مسدودين لك، عينيك دامعين، كتعياي ما تبقاي تعالجي ما لقيتي حتى شي حل، الكحبة كتبقاي كتكحبي حتى كتبولي في الحوايج ديالك، جبت لك لاله الحل اللي غادي يهنيك ليك ولوليداتك، ما عليك الا تابعي الوصفة من البداية ديالها حتى النهاية ديالها. السلام عليكم الغزالات ديالي في نيكشات ديالي كما العاده كي دايرين لاباس عليكم. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في افضل الاحوال وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. كنعرفوا بان الناس الاغلبيه دابا كيعانيو من مشكل ديال الرشح او مشكل ديال الزكام او لا مشكل ديال الصدر عامر حاشاكم بالتنخيمه نتيجه ديال الشتاء. ما كايناش، الله يرحمنا ويرحمكم ان شاء الله يا ربي برحمته بشي شتيوه ان شاء الله. حنا بعدا في مراكش راه ما كايناش الشتاء بتاتا، الدنيا ناشفه، الناس كلشي مرض، ما كاينش شي دار اللي ما كتلقاوش فيها واحد جوج الناس ولا ثلاث الناس طايحين الفراش. بارك عليكم السيرويات، بارك عليكم الدويه، لانكم راه كتعالجوا حاجه وكتهلكوا حاجه اخرى. كنعرفوا بان الجهاز الهضمي كتعالجي واحد الحويجه ولكن كتضري حويجه اخرى. اليوم جبت لكم واحد السيرو غادي يليق لكم، واحد السيرو غادي يجبد لكم كاع حاشاكم ديك التنخيمه اللي عندكم في الصدر ديالكم، هذاك الضيق ديال التنفس اللي عندكم، هذاك المشكل ديال الكحبه بزاف، وخصوصا الناس كتجهد عليهم منين كيبغيو ينعسوا. كنعرفوا بان ملي كتبغي تحط راسك على المخده اولا كتبغي تحطي راسك على المخده كيطلع عليك هذيك الكحه وكتبقاي كتكحي لدرجه انكم حاجاكم حتى كاينين الناس اللي كتبول في الحوايج ديالها نتيجه هذيك الكحه القويه بزاف اللي كتجيهم. اليوم جبت لكم واحد الوصفه سهله ودائما من الوصفات من قلب داركم، غير حيدوا العكز. اول حاجه كنحتاجوها في الوصفه كيف كتشوفوا معنا الفيتا، وما ادراك ما الفيتا. بالنسبه للناس اللي ما عارفينش اللفت المزايا ديالو كبيره بزاف. سيد الخضروات عنده بزاف ديال المزايا على الجسم، عنده بزاف ديال الفيتامينات، من احسن الخضروات الطريه اللي كاينه في ديورنا وما كنعرفوش بالقيمه ديالها. كتشدوا الفيتا كنقشروها ومن بعد غادي نشدوها وغادي نحكوها. اللفت فهو كيحتوي على الكالسيوم والالياف الغذائيه، غني بزاف بلا فيتامين سي، كيحتوي ايضا على المغنيسيوم والفوسفات، وكيساعدنا على فتح الشعب الهوائيه. علاش؟ لانه كيحتوي على نسبه كبيره ديال المضادات الاكسده اللي كترفع لنا من المناعه اولا كتقوي لنا المناعه ديالنا والمناعه ديال الجسم. من بعد غادي نشدو هذيك الفيتا غادي نحكوها، لاننا حنا بغينا ديك العصاره ديال الفيتا. تقدروا ديروا وحده كيما ديروا زوج، المهم على حسب نتوما والكميه اللي بغيتو تخرج لكم ديال هاد السيرو هذا، اولا الاعضاء اللي مرض في الدار. الله يشافي كل مريض. والله يا البنات اقسم لكم بالله الا هذا انتيبيوتيك فعال للرجح للسعال لدرجه الحراره الا كانت مرتفعه عندكم، ضيق التنفس، السعال، مشكل ديال الزكام، يعني دوك نزلات البرد القويه. كنعرفوا دابا بان هذا الفصل هذا فصل ديال نزلات البرد، كلشي مريض، يعني هذا هو احسن سيرو، احسن انتيبيوتيك فعال اللي غادي يعالج لكم هذا المشكل ديال الرشح، الكحبه، مشكل ديال السعال، مشكل ديال سيلان النيوفه. يعني غادي تهناو من كاع هاد المشاكل هذا في دقه واحده، احسن ما تبقاو تشريو في الادويه لانكم كتهلكوا الجهاز الهضمي وخصوصا المعده ديالكم. دابا غادي نضيفوا معلقه ديال سنيده، كنخلطوا داكشي كلشي كنغلغلوه مزيان. يا البنات ديروها لبنياتكم، ديروها لوليداتكم، اي واحد شفتوه مريض عطيوها ليه، انتفعوا به وخذوا الاجر. ثاني مكون البنات وفعال ومهم في هذه الوصفه هذه اللي هو سكينجبير. غادي ندير تقريبا واحد نص معلقه ديال سكينجبير طري، يعني خضر عادي، ولا كان عندكم هذاك الطري الطازج اللي هو خضر شدوه وحكوه. انا ما عنديش، كنستعمل فقط هذا سكينجبير غبره. ومن بعد كديروا معلقه ديال العسل، الا كان عندكم العسل الحر يكون افضل انه يكون العسل الحر، لان كنعرفوا الفوائد الكبيره ديال العسل الحر. يعني هاد المكونات ما تنقصوا منهم حتى شي حاجه. من بعد كنشدو كنخلطوا كلشي على حده، عاد كنجيبوا ديك الساعه. المهم عندنا هو ان هاد الوصفه هذه خصها تبقى واحد المده ديال 3 سوايع فما فوق. انا نقدر نخليها تبات ماشي مشكل، المهم خليوها من 3 سوايع. ديروا ليها السلوفان، حطوها في الثلاجه ولا في شي بلاصه، مهم في الكوزينه، خليوها واحد المده ديال 3 سوايع حتى كتطلق هذيك العصاره ديالها وهذوك المواد كلهم، هذوك المكونات اللي درنا في الوصفه حتى يطلقوا لنا دوك العصاره ديالهم. ومن بعد نرجع معكم تتمه ديال الفيديو.
بعد ما داز كيف كتشوفوا هنايا، بعد ما داز تقريبا واحد 3 سوايع، انا خليتها اكثر من 3 ديال السوايع، الا قدرتوا انكم تخليوها تبات ماشي مشكل. دابا غادي نحصلوا على هذا، شوفوا الخليط ديالنا، شوفوا السيرو ديالنا اللي كنحصلوا عليه. دابا غادي نصفيو كلشي، غادي نديروه في واحد الصفايه كيف كتشوفوا. والمهم عندنا هو ديك الميها اولا داك السيرو اللي حنا به الاهميه، فهو مضاد حيوي كيقوي لنا المناعه، كيحيد لنا الرشح، كيحيد لنا الزكام، كيحيد لنا هذيك الكحه الخايبه وهذيك التنخيمه حاشاكم اللي كتطلع الخايبه، كيصفي لنا البلعم او القصبات الهوائيه. غزال عن تجربه، ما عليكم الا تجربوه يا البنات وتحيدوا العجز كيف كتشوفوا. المهم نتوما ديروه في شي قريعه ولا ديروه في شي بلاصه اللي نتوما بغيتو. المهم كيف كتشوفوا، المهم حتى كنعصروه مزيان باش كنحصلوا. ودابا هذه هي الميها اللي كنحصلوا عليها اولا السيرو اللي غزال يا البنات. اقسم لكم بالله العلي العظيم راه مده ديال 3 ايام غادي تودعوا شي حاجه سميتها الكحه، غادي تودعوا شي حاجه سميتها السيلان ديال النيف، غادي تودعوا الزكام، داك البرد، نزلات ديال البرد. كنعرفوا دابا الاغلبيه ديال الناس مرض بنزلات ديال البرد نتيجه ديال الشتاء ما كاينش، ونتيجه ديال هذا المرض اللي كاين. الله يرفع علينا وعليكم هذا الوباء يا ربي. جربوا هذه الوصفه هذه والله يا البنات ما غادي تندموا. الوليدات ديالكم، البنيات ديالكم، بالنسبه للعصاره اولا بالنسبه للسيرو اللي كنتحصلوا عليه هو هذا يا البنات. القوام ديالو كيجي على هذه الطريقه، عرفتيو الريحه ديالو ما نقول لكمش والله العلي العظيم. غير جربوا هذا السيرو هذا غادي ترحموني. انا ما بغيت والو، بغيت غير رحمه الوالدين وبغيت دعوات الخير، الله يجعلها في ميزان الحسنات ليا وليكم ان شاء الله باذن الله. ما تنساونيش من رحمه الوالدين. اقسم لكم بالله يا البنات 3 ايام غادي تودعوا كاع المشاكل اللي عندكم، مشاكل ديال الصدر، مشكل ديال النيف، مشكل ديال سيلان النيف، الزكام، الرشح، الكحبه الخايبه، ديك حاشاكم ديك التنخيمه اللي كتطلع خايبه، ديك الكحبه اللي كتكون كتقج لدرجه التبول. رائع جدا. غادي ترحموني وغادي تشكروني يا البنات. وديروه لبنياتكم، الوليدات الصغار، البنيات، اي وحده تدير، اي واحد شفتوه مريض عطيوه هذا السيرو. راه الاحتفاظ ديالو صالح لمده ديال 7 ايام. شدوه ديروه في قرعه كيف كتشوفوا. انا دابا هنايا غادي نديروه في قرعه ولا تقدروا ديروه في شي بواطه، المهم ديال الزاج تكون من الافضل انها تكون ديال الزاج. حطوه في الباب ديال الثلاجه. وبالنسبه للطريقه ديال الاستعمال يا البنات، الطريقه ديال الاستعمال غادي تاخذوا معلقه من هذا السيرو هذا، معلقه في الصباح، معلقه قبل ما تنعسوا. يعني في الصباح ما كنقولش لكم على الريق حتى تفطروا واحد الساعه د المكانه وتفطروا، ومن بعد عاد عطيوه لوليداتكم ولا عطيوه يعني اي واحد مريض فيه نزلات ديال البرد. وبالنسبه لليل اخر حاجه كتعطيوها لهم هي هذه المعلقه، كتعطيوهم معلقه وكتغطاو مزيان، وان شاء الله بالشفاء للجميع يا رب. وما تنساونيش من دعوات الخير وما تنساونيش من اللايكات. دابا نتوما كتفرجي في اختي ولا خويا ما تنساش ضغط على زر الجرس باش دائما يوصلك الجديد ديالي، وما تنسانيش من واحد اللايك باش هكا كتشجيع ليا نزيد نعطي اكثر واكثر. والتعليقات ديالكم فضلا وليس امرا. وصراحه الله شوفوا البنات اقسم لكم بالله العلي العظيم الا عطيتوها للناس وجربتوها غادي تشكروني وغادي ترحموني عليها. وما تنساوش اي واحد اي وحده شفتوه مريض بالبرد، نزلات البرد، بارطاجيو قد ما قديتو، البنات. الله يرحم لكم الوالدين باش تعم الفائده على الجميع ان شاء الله، والله ينزل الشفاء للجميع يا رب. وهادو الوصفات القدام، انا الوصفات اللي كنعطيكم كنجيبهمش ليا انا، وانما كيكونوا من الام ديالي ان شاء الله. الا بغات كنحاول معها ان شاء الله، الا بغات تعطيكم بزاف ديال الوصفات هي من تلقاء نفسها. المهم وصلنا لنهايه ديال الفيديو.